الي الشرف يا اخوان اني كون من اوائل العرب اللي بيجربوا Apex Legends Mobile. فقت من النوم الساعة 2 بالليل لنزلها لهيدي اللعبة الاسطورية. فيا اخوان خلينا نفوت على اللعبة. لك فوت ايه؟ Fortune, glory, and fame can be yours if you have what it takes to become an Apex legend. Cement your place in history. We know you're out there waiting to be found. We've been watching you. Your past doesn't concern us. A great warrior can come from anywhere. بسم الله يا كريم، هاي البداية يا اخوان، شكلهم اخديننا ليدربونا. I'm the jump master. Did he really? Oh. You know what? Okay, we better just go after that tin can before he lands on هات نعمل له skip للتدريب. Landed with all your bones intact. Okay. Skip. Okay، مش بحاجة لتدريب نحن يا اخوان. نحن عندنا خبرة ب Apex Legends. بعدين بنشوف التدريب بعدين. Register register as a legend. حبيبي حبيبي. بنسمي اسمنا يا اخوان كالعادة ورطة. Done. Confirm. Okay. Welcome to the Apex Games. الله اهلا حبيب القلب، اهلا. مثل نشوف في 90 frame. روق روق، فوت لي فوت لي. هلا بعدين بنشوف هالتفاصيل بعدين. اطلع لي اطلع لي اطلع لي. Okay، فتح لي شخصية جديدة هلا باللعبة. هلا هلا بدناش هالشغلات كلها، خليني اشوف بس 90 frame. يا اخي واضح واضح كل شيء، كل شيء بنعرفه نحن لعيبة PC يا اخوان. اطلع اطلع. Okay. يا عمي بشرفك ما تفوتناش هلا، مش وقتها. Confirm. روق شوي روق. خلينا نشوف، ما فينا بده يفوتنا غصب عنا. TP، خلينا نجرب منظور ال TP على ال iPad. Oh my God قديش متحمس. Okay confirm. Okay خلينا نتاكد من 90 frame. Gameplay العمى في مليون شغله هون. Display setting، frame rate، original. اوه يا ويلي قديش نشوف قديش الفريمات. Okay confirm. نزال. يا اله العرش شو هالجرافيك يا ثواني. زال شوف دي. هلا الجرافيك زبالي، مش شو اسمه عفوا ال ping زبالي، مش مشكلة. هلا خلينا اقول شيء. يا اله الجرافيك يا اخوان، يا اله الجرافيك. اللعبة متعوب عليها. يي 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 يي. Okay هودي ماتوا. طول بالك يا خي، طول بالك، بعدني جديد على اللعبة. Okay هاو نكيت، هودي يا اخوان بوتيت، بس بعدنا مبلشين يعني. مثل نزر مزرور FP. يا ويلي. اوه بابا بابا بابا، طول بالك طول بالك معلم. شو لنا هيدا؟ Okay okay. الله الله الله. خلينا ن loot. قتلني. Okay هيدا knock. ايوه في واحد عم يقوص علي. ما تنواكش. Reloading. فت لجوا. لك وينه؟ نواك ولك. Reloading. اوه. نواك. Reloading. Trust in the All Father. نشوف وين البشر اللي ضدنا. فيش حدا. ايوه لك وين squad قدامي. okay هذا اول واحد، تاني. ايوه squad كامل. هذا مقوس علي. Finish the last of that enemy squad. Round 3. طلع حولي على ال AFK. ايوه. Last of that enemy squad. ايوه. Reloading. Battling the enemy. Warning. Battling the enemy. نستعمل الأم. ايوه طلقة. ايوه تاني. بلع طلقتين. okay بلع وحدة. وين اختفى؟ بعتقد خلينا نبدلون. okay. Reloading. ايوه تنوك، ما تنوكش. في حدا وراي، انتبهت للوش. وراي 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 وراي. هذا هو اللي صار له ساعة بيقوس علي. لا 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 لا. Ring movement in progress. ايوه knock. Reloading. Care package being delivered. Recharging my shields. في حدا متخبي ورا هاي الصخرة. سمعت صوت انا. اح انا وشفتها؟ عارفين. ماني عارفين. عندي دايناين انا. في اوه في scope 6 لل sniper. كفو. فلازم نستعمل ال sniper هلا. بهاي الحالة. Round 5. Beginning ring countdown. وين شال sniper هاي؟ wow! شال sniper هاي! هيدا أول game وأول فوز يا إخوان. بعرف في كتير بوتات، في في كتير لعيبة، وأصلا أنا coach عم بلعب منيح، ولا كنت مزبط ال control ولا مزبط ال sensitivity، ولكن هاي أول تجربة على السريع يا إخوان. إن شاء الله يكون هيك لحقت إني كون أول وحدة منزل على اليوتيوب على Apex Legend Mobile. إذا المرة عم تشوفنا على اليوتيوب تذكرك حط like و subscribe، انتظرونا بفيديوهات جديدة عن Apex Legend. وبس، سلام yo.